السلام عليكم الدراري. الفيديو تاع اليوم خاص بصحاب الجهوي الوطني. اليوم في هذا الفيديو غتوضح لك الطريق، ما غتبقاش تلفان. كل ما عليك هو تهز ستيلو وورقة وتتبع معنا، راه بنعطيوك كلشي خطوة بخطوة. نبداو. قرايه حبسات، يعني الدراري ضايعين، قلنا غنعاونوكم، غنقول لكم التجربة ديالنا حنايا مع الوطني والجهوي. يعني الدراري اللي عندهم الوطني والجهوي بارطاجيو ال max، صاحبك كتعرفوا عنده الجهوي ولا الوطني بارطاجي ليه هذا الفيديو في ارام، كون متاكد انه غيستافد، حيتاش غندوي لكم على تجربه وما غنقولش لكم شي حاجة من فراغ. داكشي اللي دوزنا به حنا الوطني والجهوي غنقولوه لكم، وراه بطبيعة الحال حنا ماشي واعرين، يعني راه حتى حنا راه ما كناش معنا بزاف مع القراية ونجحنا بنقاط محترمه، وغنعاودوا لكم التجربة ديالنا وكيفاش تستعدوا لكل مادة بلا ما تقولوا ديك اللقطة ديال انا علمي وهذا ادبي. حنا بجوج هنايا، انا ادبي صاحبي علمي، يعني بجوجنا غنعطيكم التجارب ديالنا، غنخويو عليكم داكشي كامل اللي دوزناه حنايا في عامين غنعطيوه لكم في فيديو. يعني استافدوا الدراري، استافدوا، هادشي اللي بغينا حنا. اصلا هاد ال style ديالنا ماشي هو هذا، ولكن استافدوا، هادشي اللي بغينا. واول حاجة غنبداو بها هي صحاب الجهوي بطبيعة الحال، يعني الدراري اللي عندهم الجهوي ركزوا معنا مزيان. المهم غنبدا لكم انا الاول. ال français عندنا مشتركة سواء ادبي ولا علمي، يعني عندنا مشتركة. عندنا الاسلاميات، عندنا ال maths، OK، ثلاثة تاع المواد اللي خصك دوزهم تجيب فيهم ال max. فالدراري ال max صافي، نعول عليكم ال max، شحال ما قدرتي تضرب 11 12 13، شحال ما قدرتي الدراري تضرب في هاد الثلاثة هادو وضرب فيهم. خاصة حنا صحاب الادبيين الدراري نركزوا على ال français. ال français عرفت عقده ديالنا حنا وعقده ديالكم نتوما وعقده ديال المغاربة كاملين تقريبا، ولكن شوفوا الدراري غنجيبوا فيها كيفاش. هنا كيبقى السؤال كيفاش، والطريقة باش راجعنا هي اللي غنقول لكم دابا. المهم الخوت، ال français راه ما كانش معنا معاها، عندك فيديوهات، عندك التلخيص، وعندك النص، يعني هاد الثلاثة هادو خصك تستغلهم بواحد الاستغلال كبير بزاف. ايه ما عندكش مع ال français، ولكن خاصك دير مجهود، هادشي اللي عندك الدراري، ما خصكش ما عندكش ال français وتريح. كنظن هاد العام هذا ما قريتو حتى شي roman، يعني غيجمعوه لكم كاملين، غيقولوا لكم كيما داروا لنا حنا. كان عندنا واحد ال plan زوين انه دوزنا كورونا وجمعوا لينا كل شيء، يعني هذه حتى هي كانت نقطة محسوبة، وهذا الشيء ممكن يديروا لكم هذا العام الدراري، يعني غير ركزوا معانا. جبد وحده اللي بغيتي تخدم عليها، سير قلب على الشابيطرات ديالها، لخصهم، حفظهم، مالك حفظهم، حفظ التلخيص ديالهم، راه تيكون فيه قليل. كل تلخيص دير ليه انت تلخيص باش تحفظو باش تعقل عليه، يعني كل chapitre غتعرف علاش كدوي. كاين فيديوهات بزاف الدراري كيشرحوا ال plan، غتشدها نتايا غتحفظها، غتجبد غير وحده تخدم عليها. كنظن انا هاد العام راه غيحطوا لكم عاوتاني ثلاثة، اختار اللي بغيتي، ولا غيختاروا يعطيوكم واحدة، حيتاش ما يمكنش يعطيوكم كلشي وانتم اصلا ما قريتوش. ثاني حاجة الدراري، حاولوا تخدموا على الجهويات اللي دازوا تاع ال français، حاولوا الاسئلة تاع النص ما تفلتوهمش، اسئلة تاع النص اللي كيتحطوا حاولوا تجيبوا فيهم اعلى حاجة خصكم تجيبوها. علاش؟ حيتاش النص راه كيبقى لك غير انت تهز لك الموت رجعات تجاوب عليها. يعني الدراري ما عندك منين تلف، راجع غير دوك الجهويات القدام، جيب التصحيح ديالهم، شوف الطريقة ديال الاجابة وغادي تجاوب الدراري. هذه النقطة الثانية. النقطة الثالثة الدراري غنقول لكم هي production écrite. غتاخذ production écrite اللي مقاده كتصلح لجميع المواضيع، هذه خدمنا بها الدراري، ما غنقول لكم شي حاجة ما كايناش. هادشي انا كنقول لكم عن تجربه، انا ما كنعرف والو في ال français الدراري، نجيوكم يعني واضحين، français ما عندناش معاها. خذ production écrite مقاده تتصلح لجميع المواضيع، راه كاينين موجودين، ولكن انت حاول تغير عليها، ما تديهاش انت كما هي، حاول تغير عليها، دي شي امثلة اخرين قدهم انت. كاين بزاف الدراري اللي كيشرحوا هذا ال plan، حنا كنا خدمنا بواحد الطريقة زوينة، الا لقينا لكم ديك اختنا اللي كانت شرحت لينا، صراحة حنا بنت اللي كنا دخلنا ليها لقيناها كتشرح واحد ال plan، خدينا من عندها وغيرنا فيه شوية بطبيعة الحال باش ما نديروش نفس الحاجة، حيت راه الناس كاملين غيديروها. لا خذها نتايا غير فيها شوية بطبيعة الحال، ما كاين باس تغير فيها وحفظها. حفظها الدراري، الحفاظه في ال français ما عندناش مع ال français، حفظوه الدراري، حفظوه، ما عندكش مشكل، غتقدر تعطيهم كل حاجة في هادشي، غتعطيها 3 ايام ولا يومين راه غتحفظ فيها، راه ما يمكنش الدراري ما تحفظش، راه غتحفظ، غير هو العجز حيدوه، غتحفظوا راه غتنجحوا. وحاولوا تجيبوا فيها اعلى نقطة. الادبيين الدراري، الادبيين جيبوا اعلى نقطة، وحتى العلميين ال français الا جبتي فيها مزيان غتطلعك، ولكن الادبيين بالضبط تنقول لكم جيبوا فيها النقطة مزيان، راه المعامل 4 جيبوا نقطة مزيان في ال français غتهناو. ثاني حاجة الدراري هي الاسلاميات. الاسلاميات حاولوا تلخصوا، تعلموا الدراري تلخصوا بيديكم، لخصوا بيديكم، عندك درس شدوا لخصوا بيديك. كنت ندير درس كله في نص صفحة ولا صفحة كاملة تاع بحال ورقة تاع المذكرة، كنت نقد فيها درس. تعلموا الدراري تلخصوا، لخصتي راه غادي تحفظ، غيجيك الحفاظه ساهله. يعني الدراري الاسلاميات ما غاديش نقول لك كيفاش دير ليها، عندك تلخيص والحفاظه. راه الا لخصتي بيديك غتكون حيدتي عليك بزاف تاع المعاناة وحفظتي، راه غير التلخيص راه النص تاع الحفاظه درتي، غيبقى لك غير تعاودو عاوتاني صافي غتكون تهنيتي منه. القران الدراري القران ما عندي ما نقول عليه، حيت هذاك خصو يتحفظ كما هو. زائد الدراري الامتحانات، حاولوا تخدموا على امتحانات القدام، ما عمرك تمشي للامتحان ما خدمتيش انت على امتحانات القدام. كتاخذ عندهم تجربه، كتشوف الاجوبة، كتشوف الطريقة تاع الاجابة، الطريقة حتى هي راه مزيانه الا شفتيها الدراري. واخر حاجة غنقول لكم حنايا بالنسبة لنا الادبيين، ال maths راه ساهل الدراري، عندنا المعادلات والمتراجحات راه ساهلين، هادو راه عندك نهار ديالهم غتديهم كاملون. تفرجوا في فيديوهات الدراري في يوتيوب، ما عرفتش كيفاش غنقول لكم نشرح لكم، حيتاش انا اللي كانت عندي ال maths صراحة وكخدمت فيديوهات كنقاد التمارين، غتمشي غتلقى داكشي اللي خدمتي هو اللي محطوط لك وغادي تجاوب مزيان الدراري. حاولوا تعلموا الاجابة ديالك الدراري تكون ابتداء من داكشي اللي قراو الناس اللي قبل منك. سير الامتحانات القدام جاوب عليه كاملو، شوف التصحيح ديالك. بقاو خدامين بحال هكا الدراري راه غادي تنجحوا، وبالتوفيق للجميع. والدري هو غيدوي معكم بالنسبة للناس العلميين. قبل ما نكملوا ما تنساش معاك دير شي abonner وشي like الى عجبك الفيديو. ندوزو دابا للعلميين ونبقاو في العقدة ديالنا اللي هي الفرنسي. فاش كنمشيو للامتحان تاع الفرنسي اكثر حاجة فيها النقاط هي production écrite، كتلقى عليها عشرات النقاط. داكشي علاش صوبت واحد المنهجية على حساب ديك الغمون ودوك المواضيع اللي كتناول، وكنحاول نقلب على حجج اللي يمكن لي نطبقهم على اي موضوع عطاوني. المهم هذه هي المنهجية اللي كنت صاوبت، غنفسرها لكم بسرعة. المهم في هذه المنهجية اي حاجة فيها خط كحل كعني انه هنا بنكتب ال sujet، يعني الموضوع علاش كيدوي. حاجة وحده اللي غتحتاج منك هذه المنهجية هي انه تعرف واش الموضوع سلبي ولا ايجابي. في حاله كان سلبي غنكتب كلشي، يعني غنكتب هذه الصفحة كلها الا هذوك اللي بالخضر. في حاله كان الموضوع ايجابي غنكتب كلشي الا هذوك اللي بالاحمر. داكشي علاش لونتهم ديك الساعة بالخضر والاحمر. الا كان الموضوع ايجابي تنكتب كلشي الا هذوك اللي بالاحمر، الا كان الموضوع سلبي كنكتب كلشي الا هذوك اللي بالخضر. صافي، وهذه هي اللي طبقتها ومشيت عليها في الجهوي وجبت فيها النقطة تاعي في الفرنسي. وهادو هما الفيديوهات اللي تباسط عليهم باش نقدد المنهجية، وسميت la chaîne هي هادي. او بلا ما تجي عندي تقول لي حكا ما كنعرفش الفرنسي كيفاش غندير نحفظها، بحالي بحالك حتى انا ما عنديش معاها. كنت نهز هادي كنت نحفظها كلمة بكلمه، وكنمشي لدفتر اخر وكنبدا نكتب وكنبدا نقارن واش داكشي صحيح ولا لا، وكنقارن الحروف اصاحبي، كنقارن الحروف. يعني مثلا personne كتشوف واش كتبتها بجوج n ولا n وحده، انا كنت نكتبها ب n وحده، يعني كما تنطق تكتب. ومن غير production écrite كاين عاوتاني الاسئلة تاع النص. اش مشيت درت؟ هزيت la boîte à merveilles بديت نلخص chapitre ب chapitre في اقل سطوره باش دغيا نحفظهم. صافي بهكا عرفت علاش كيدوي داك ال roman وعلاش كيدوي كنا chapitre. مشيت للامتحان وكنتقاتل مع الاسئلة، كنحاول نجمع كلمة مع كلمة حتى كتخرج ليا السؤال علاش كيدوي. وندوزو دابا للاجتماعيات وحتى الاسلاميات حيت بجوجهم فيهم الحفاظه. كما قلنا لكم في الاول اهم حاجة ديرها هي انك تلخص داكشي. راك كتلقى كالساط هزيتي درس طويل لخصتيه في صفحة واحدة. وال plan الزوين هو ان فاش كتبي تجي تحفظ كتلقى راسك déjà حافظ شحال من حاجة، حيت فاش كنتي تتلخص عقلك اوتوماتيك راك يحفظ. اما في الطريقة تاع التلخيص اكون واحد كيترتاح فيها، كاين اللي بيقاد جدول، كاين اللي بيقاد خطاطه، المهم انت فاش ما ارتحتي. واخر حاجة عند العلميين اللي هي العربية، وباينه بلا ما ندوي لكم عليها الدراري، حيت راه واحد النص كتبدا تجاوب على الاسئلة ديالو داكشي easy، واحد الاعراب راه حامض. واخر حاجة كتكون عندكم اللي هي الانشاء، غالبا يديروا لكم شي موضوع اللي واقع دابا بحال هاد الاضرابات نيت ولا شي حاجة بحال هكا. وصافي هادشي اللي كاين، كل ما عليكم هو ديروا جهدكم وتوكلوا على الله وما تخافوا والو. وهنا غيسالي الفيديو، حيت فكرنا نديروا هاد الفيديو غير على الجهوي، والفيديو الجاي نهضروا على الوطني. يلا تهلاو.